تزوجت. واه. D'accord, انا دوكا تزوجت، مزوجه في وهران، راجلي عايش في l'étranger. Depuis temps راجلي كبير عليا. انا 25 ans وهو 42. ايا depuis temps انا قلت normal ما يهمنيش. قال قال لي باش ندير لك les papiers تاعك وتطلعي. انا قلت normal، بني من البنات، ندير اسره عادي. مع الاول تعرفي تقولي هاد البنادم ما كاش كاع كيما هو. من دين، من اخلاق، من كلش، من معامله، من كلش. عنده حاجه، عنده زوج من فاميلتو، من دارهم، proche ليهم بزاف، ماشي يماه ولا المهم فاميلتو، يحكي لهم على كلش، شتي على كلش كلش. تجيك في راسك حاجة من ال côté تاعي يحكي لهم عليها. ما يهمش، انا قلت بالك مور الزواج يتبدل، بالك كدا، ما يهمش. ومن بعد هذيك مور الزواج شفت وجهه واحد اخر. Copiez le lien. نسلم دين، لا ما كاش وكاع صلات بالكوستو، ما يهمنيش. كان هذيك الحاجة بينو وبين مولا، انا même que حتى وشت هاد الصوالح شغل دايره في بالي normal، حنعيش حياتي، ما نتزوجش باش نطلق، حنعيش حياتي نافق، حنافق روحي ونافقهم هما باش نكمل حياتي. راكي معايا اختي سليمه؟ ايه، نسمع فيك اختي. ايا تبدلت، جات اختو هادي من l'étranger، مع الاول بنتي وانتي راكي كي بنتي وحاجه ما تخصك معايا وتبعيني دوك تنجحي. كبيرة هذه اختو شويه. ايا جات لهنا تبدلت 100 درجه. 300 درجه، ولا تحرشوا عليا بالكذب. انا كي يكونوا في سوجيات هكا في دارهم ولا حاجة ما تعنينيش، ما نقعدش معاهم، ولا تعيط له وتقول له هاي تشنف علينا اي كدا. انا لا لا، انا كي يكونوا في sujet خاطيني، يهضروا على دارهم ولا على خاوتهم ولا نوض، ولات المهم تسلطت بيا كيما نقولوا في كلش، n'importe حاجة تكذب عليا، وهو n'importe حاجة قلت لك تجيك في راسك يروح يقولها لها، يشري déshabillé يروح يقولها شري لها déshabillé، يشري n'importe حاجه. لحقت بيه واحد النهار داخله لها البيت يقولها ارواحي ارواحي. انا des fois كي ناكل هكا تتنفخ كرشي، ايا كي ناكل هكا تتنفخ كرشي، يقولها ارواحي ارواحي، يقولها تشوفي تلبس لك فيزو وشوفي la taille تاعها كيفاش جاية. تجيك normal اختي سليمه؟ لاخته؟ Voilà. ايه normal اختي، يفريمي بيك مع اخته عادي، ولا مشكل، normal. N'importe حاجة même حوايج اللي يصراو في la chambre يروح يقولهم لها. شو يقول لها؟ يقولها؟ N'importe حاجة. شحال عندها من عام اختها؟ في l'âge تاع ماما، كبيرة، تكون في كاش. وهو؟ هو 41. اي بالك ما دايرها كيما دايرها صاحبه، confidente تاعه. انا تبالي يحكي لاخته، ما يحكي لصاحبه. شوفي دوك. Normal، انا جاتني normal. من بعد انا طحت enceinte، دوك راني enceinte. ايا في ال période تاعي تاع الوحم ما قدرتش نقعد تما parce que انا ساكنة في دار العائله، حتى زعما les papiers وكذا وهم مطولين على حسب الشوفه. ما يهمش، période هادي تاع الوحم هو راح، كي راح أنا قلت نروح نقعد في دارنا. ولات تعيط له وتقول له ما تبعتلهاش دراهم، ما تبعتلهاش المصروف، ما تبعتلهاش كذا. هي بلوكاتني كي جيت هذا كاع، غير كي جيت لدارنا بلوكاتني. انا عجوزتي وطفالاتي الاخرين معايا كاع bien، كاينين غير زوج، الزوج هادو اللي proches ليه. هادو اللي proches ليه. N'importe يبعث لها الدراهم، راهي تبني في دارها وكذا، يبعث لها في دراهم. انا مخليني هكاك، نهضر معاه ولا نقول له، يقول لي لا كي درتي العيب مع دارنا. نقول مع من درت؟ انا جوزتي معايا مليحه، تعيط لي، تسقسي عليا، تحوس عليا، نعيط لها انا تاني في التليفون. تسمى كاين غير هاد الزوج. دوكا واش ندير الحل؟ دوكا ما على باليش. ولا des fois تغيظني عمري، نقوم l'image اللي كنت نشوف فيها مع الاول ودوكا مانيش نشوف فيها، شغل ندمت، des fois تجيني ندامه، ما فهمتش واش ندير. راكي مركزه مع اختها بزاف اختي. زعما سمحي لي، avec tout mon respect، انا تبان لي normal، عادي. يبغي يفريمي بيك، عنده اخته، يبغي يحكي لها عليك، يبغي يقول لها هاشا كاين، هاشا ما كانش، عادي. انا بانت لي بلي هادو ouverts tellement tellement. انت اللي كابره في تنشئه منغلقه، يعني ما عندكمش communication بيناتكم. هو راه يحكي مع اخته، بصح ما راهش مداصرها، ماش طيح لها، يحكي لها في اطار المعقول، عادي. انا pour moi عادي، parce que انا j'ai réagi la même chose avec mon frère، mon petit frère. انا كنت هكا مع خويا الصغير، كان يعطيني دراهم، انا نروح نشري المرته القش، كان يقول لي كي جاتها، كي ما جاتها، شوفيها ما تشوفيها، normal. بصح اختي سليمه، ما يحكيلهاش الحاجة المليحه، n'importe حاجه، يحكي لها غير négatif. انت زعما من يشكي لها عليك؟ انا نبغي نسمع من زوج، حبيبتي. انت كي تهضري عليهم ما نقدش يحكي لها غير négatif. كي قعد هو يحكي لها غير négatif، هي دارت عليا. انت كنتي تهضري فيها عنده، على بها هي دارت عليك. لا لا، ما نشكيلوش، non، ما نشكيلوش كاع من دارهم. تحكي لها، تحكي لها، تقول علاش كتحكي عليها، علاش تخبرها، علاش معاها. لا. complice. لا، ما jamais jamais قلتها له، jamais، parce que لو كان نقولها له يروح يقول لها. ايه، قلتيها لا، راح قال لها. مش ما قلتهالوش. قلتيها، قلتيها، impossible. والله ما خرجت من فمي، والله ما قلتها، parce que هو انسان proche بزاف لدارهم، ما نقدرش نهضر له على دارهم ولا علاش قلت لدارهم. ومين عرفتي بلي proche بزاف لدارهم؟ علاش قعدتي شحنت على دارهم؟ على ما ركزتيش على حاجة واحدة اخرى؟ كنتي تيا décontracter روحك، كنتي تركزي على حاجة واحدة اخرى. mais راني عارفه انا بلي يبغي دارهم، يبغي اخته، نبغي اخته بذكاء، قلت لكم بذكاء، نحشي له كاع، ما نبغيهاش مولي hypocrite، نبغيها غير بالعاني. واه شوفي، انا كي جيت سقسي اختك بالعاني، نعطيها l'importance. من هو عطيها l'importance، انا تاني نعطيها لها. راه سقسي اختك، قولها لا جاتني غاية ولا ما جاتنيش غايه، باش نبين لها بلي اختها هي اللي راه حاكمه فيه، فهمتي؟ بذكاء، فهمتيني؟ واه. فهمتك. ايا جاتك في السروال، اروح سقسي، راه ربيحه، عيط لها، عيط لها تشوفي جاني شباب ولا لا. انت كتحسي بالك كتوحمي، بالك ماش عاجبك الحال، الله اعلم، لكن راكي مركزه بزاف معاها اكثر من حاجة اخرى، d'accord؟ وكي ديري لها هكا يولي هو يقول علاش تقول لي هكا على اختي؟ ça y est، يقول لك هو، يقول لك ça y est ça y est، انا نقول لك، ما تقولكش هي، حتى هو يدخل له الشك. فهمتك فهمتك. يلا حبيبتي، زيدي. صحيتي اختي سليمه، تعيشي، بارك الله فيك. bye. انا كان عندي خويا la même chose، كنت نشري قش لمرته عادي، وتعرفوا واش دارت مرته كي شافتني très complice مع خويا؟ حرشتها فيا، دارت بيناتنا حتى دابزنا. كنت complice مع خويا، كي كحل انا نكحل معاه، زعما يقول لي يا عجباتك، يا شابه، يا انا مرتي شابه، انا نجيب وحده شابه، نقول لها جيبها شابه، جيبها عريضة مدورة منا نا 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 نا. واحد الخطرة قالت عرضتهم انايا رمضان، كاينه connexion، parce que راه عندي صفر كيلكم. عرفتهم عندي رمضان، شفتها très complice avec moi. خويا كي يجي عندي امنو راجلي ينوض، خويا يرفد معايا الطابله، ي prépare avec moi طابله، صح، OK merci، ي prépare avec moi طابله، اقسم لكم بالله. او قالت له متفاهم غاية انت وخطك خطك. يجي عندي يقول لي باغي تعيد، روحي شري لها، انت يعجبني style تاعك، بالك انت كافيه ما تعرفيش تلبسي، باغي يردك على حسب مستواها، parce que خويا يعجبه style تاعي، يقول لي مرتي ما تعرفش تلبس، لبسيها كيما تعرفي. نشري لها ليكات classe، parce que قاري في الجامعه، نشري لها ليكات classe، les pantalons اشو، انا ما عرفناها سحور ولا كتبه. l'essentiel خلينا، اي كان يقول لي روحي لبسيها، اي نروح داك avenue du Marché Michelet ولا la rue خميستي، نشري لها ليكات شابين، les pantalons cheville، les sandales شابين تاع الصيف، les mocassins. هي يقول لي بلي هي هاك، قول روحي روحي عند فاطمة تلبسك. فيها والو هادي اختي، انت راكي محسه مع اخته، اي قعدت مورايا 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 مورايا، ما يرقدش حتى يعيط لي، كلشي خبرني عليه، قعدت مورايا انا وياه، دارت لها هكا، لا انا لا ما دروك دايرتها تحت. d'accord حبيبتي، انت راكي مركزه مع عائلتها بزاف، OK ma chérie، يلا روحي عندها. شوفي même décoration تاع داري في دارها، tellement اللي كان متاثر بيا بزاف، la même décoration.